الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بالثواب بعد الفاتح بإخلاص الروح المرحوم المخصوص اللهم اغفره واجعله من علائين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا محمد يا علي يا فاطمة يا مهدي يدركني ولا تهلكني. النذيلك حيث متجات رقابي وزيفك حيث كنت من البلاد يا سادي يا أبا سادي. ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله. مدينة سلردهال وجم كيران بحق حجاب زينب بحق فاطمة الزهراء بحق علي الأكبر بحق علي الأصغر بحق أبي الفضل العباس عليهم السلام. يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بظهور الحجة. يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة. اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم وساحل مخرجهم. سارے مل کے سونی صلوات پڑھو. ناراض نہ تھی بھائی یہ وچ فاصلہ چنگا نہیں لگتا اگو تے تھی آؤ. چلو مولوی سمجھتے نہیں تے سید سمجھتے میری گال چمنا پھر مہربانی کر. جزاک اللہ جزاک یہ میں تھوڑا تھوڑا آوان جو گتا. حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر. ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات سارے پڑھ سو. الحمدللہ رب العالمین. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا بالحرام محمد وعلى البيت الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما إمامنا المنصر والحجة الصادي عشر روحي وأرواح العالمين على تراب مقدمه الفداء. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सलवात चपड़ो बाबा बोला। तवज्जो है ना, मैं कुछ गुफ्तगू करा। मौलाना मोहम्मद